يستمر تنظيم داعش الذي أثبت للعالم مدى دمويته وانتهاكه لكل المواثيق والأعراف الإنسانية ليمعن قتلا واغتصابا بحق من خالفوا فكره المتطرف، وليؤكد قبح سلوكه وسوء آدمية أفراده. كاميرا أخبار الآن التقت أفرادا أيزيديين يؤكدون هذا المنهج المتطرف، واليوم مع الطفلة كافية. كنت في قرية حردان ألعب مع الأطفال قرب بيتنا، عندما رأينا أناسا لا نعرفهم قالوا أنتم ملك لنا، وضعونا في سيارات وأخذونا إلى الرقة في سوريا. أنا لم أكن أعرف ذلك، لكن أمي التي كانت معي قالت هذه سوريا. وبعدها بعدة أيام أخذوني وحدي إلى قاعدة الكيارة قرب الموصل، وكنت خائفة جدا لأنهم أخذوني بالقوة من أمي، وبقيت مدة طويلة جدا هناك، وكانوا يطالبونني بفعل أشياء، وكانوا يعتدون علينا حتى إنهم حاولوا اغتصابي عدة مرات، لكنني كنت أسمعهم يقولون اتركوها فهي صغيرة قد تموت ولا تتحمل. لم أكن أعرف ماذا يقصدون بكلامهم، وكنت أراهم يغتصبون النساء والفتيات أمامي ويعاملوننا أسوأ معاملة. الطعام كان قليلا جدا، والتي كانت تمرض كانوا يقتلونها فورا. كانوا ينقلوننا دائما، وآخر مكان لنا كان قرية قرب تل عفر، ومن هناك استطعنا الهرب مع النساء، وذهبنا إلى مزار الشيخ شرف الدين واستقبلنا البشمركة هناك ووفروا لنا كل شيء.